السلام عليكم. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي يكون سبيسيال لحقاش ندويو فيه على حالة منتج الذي حقق 6 ديال الارقام في المدة ديال 13 يوم. غندويو فيه بجميع التفاصيل ديالو من اول ايطاب حتى لاخر ايطاب. كيف العاده غادي يكون هذا الفيديو فيه بزاف ديال الحوايج اللي غادي تساعدكم باش تنجحوا حتى نتوما في المشروع ديال التجاره الالكترونيه ديالكم. نمشيو دابا للسكرين. قبل ما ندخل في التفاصيل بغيت نقول لكم بلي راه بديت الكونسلتين، يعني اي واحد بغى استشاره او عنده شي مشكل وبغاني نناقشوا معاه يقدر يصيفط لينا في هذا الايميل اللي يبان لكم في السكرين او لا تلقاوه في الديسكريبسيون، وواحد من الفريق ديالي غادي يتواصل معاه وغادي يحدد معاه لوقيته ان شاء الله اللي غنديروا انا وياه الكول. اوكي، نمشيو دابا للسكرين. دوزو دابا الكيس ستادي ديالنا. قبل خصني نوريكم بروف على هادشي اللي ندوي عليه ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا هنا المده ديال 13 يوم، عدد المبيعات اللي كان عندنا، شحال من واحد كان دخل للستور وشحال من واحد تقريبا رجع للستور ديالنا. هنا تسد لينا الاد اكونت ديالنا، من بعد بقينا كنصيفط لهم دي ميساج حتى حلوا لينا. هنا الافيراج اوردر فاليو كانت كتقام تقريبا $67. هنا تقريبا 1500 مبيعه اللي درناها في 13 اليوم. غنرجع لامتى درنا تيست، يعني اقل من شهر كان هذا هو رقم المبيعات. هنا بدينا بشويه تسكيلينا، تتسدونا اد اكونت عاوتاني، ابخي سكيلينا تسدينا عاوتاني اد اكونت، بقينا كنهضروا معاهم كيف العاده حتى ابخي حلوه. هنايا تقريبا ريتن كاستمر ريت في التوتال، وهنا تقريبا 2000 مبيعه اللي جبنا في اقل من شهر. فوالا. دونك كيف ما كتشوفوا and يا بالمناسبه هنا بغيت نقول لكم انه فيما كيتسد لكم اد اكونت وانتم كتسكيليو راه حاجه عاديه. هاد القضيه تقدر توقع لاي واحد، يعني يكفي انكم تبقاو تصيفطوا لهم دي ميساج في سيبور وتشرحوا لهم السيتوياسيون باللي كتسكيليو البيزنس ديالكم باش يحلوا لكم في اسرع وقت ممكن. اوكي، ندوزو دابا للستور برودكت. يعني اولا غندوي على ستور اللي خدمت به راه هو شوبيفاي كيف ما باين لكم في الاول. هو وان برودكت ستور. كيف ما كنقول ديما وان برودكت ستور ديما كيكونفيرتي احسن من جنرال ستور ونيش ستور. يعني اي واحد كنصحو انه من بعد ما يلقى واحد المنتوج رابح يمشي يدير ليه وان برودكت ستور ديالو ويبدا يسكيلي به تما. بالنسبه للتيم اللي خدمت به كان هو بوستر 2.0. بوستر صراحه تيم زوين وكنريكومونديه. تقريبا كيدير شي $180 بيد. نقدر ابخي لي بالي الفيديو غادي مزيان نحطو لكم في الديسكريبشن. كيكون سريع وكيكونفيرتي ليا مزيان. بالنسبه للديزاين ديال الستور كنستعمل ديما فوتوشوب. كندير ديما شي لوغو اللي هو بيزيك، ماشي شي واحد يكون بروفيسيونيل بزاف. ديما كيكون لوغو سامبل فيه غير شي توش صغيره كتبين على البرودوي علاش كيهضر. الكولر ديما كنستعمل جوج ديال الالوان في ستور كامله. باغ اكزومبل الا كان زرق او والاسود، يعني كيكون الزرق والاسود في السطور كامله هو اللي كيبان. ما كنخلطش لي كولور، ماشي ندير الصفار او لا الزرق او لا احمر بحال هكا، لا فقط كنعتمد على جوج ديال الالوان في كاع لي ستور ديالي. بالنسبه للبرودوي لقيتو في دروب اي سباي، يعني كنت كنسكرولي كنقلب على لي برودوي تبان لي هذا البرودوي اللي فيه كيحل واحد المشكل اللي هو كيكون عند اغلبيه الناس. برودوي فيه واو فاكتور. بالنسبه هو قليل جدا، يعني صراحه منين شفتو كان عجبني وعرفتو بلي كيحل واحد المشكل اللي كاين عند الاغلبيه ديال الناس وبواحد الطريقه اللي هي زوينه ما طيحش لكم على البال. وبرودوي اللي هو ما معروفش، يعني كانت اول مره غادي نشوفو، واخا كان عيا ما ندير برودكت ريسيرش كنت اول مره غنشوف هاد البرودوي. وهو بيان سور ما كاينش في لي ستور على برا. هو هاي تيكي برودكت. كيفاش هاي تيكي برودكت؟ بعدا الفرق ما بين لاو تيكي وهاي تيكي برودكت، انا عندي من ديك 80 $70 لتحت كيتسموا هذوك لاو تيكي برودكت، ومن 70 $80 وما فوق كنقول لهم انا بلي هذوك هاي تيكي برودكت. سو هذا كان كيتباع في علي اكسبريس بديك 35 حتى $40، وانا بعته في ستور ديالي ابتداء من $100 وما فوق. يعني بعد البيكيج واحد كيدير
واحد كيدير $120 وواحد كيدير $100. ملي قلبت عليه في علي اكسبريس كان تقريبا كاع السوبلايرز اللي كيبيعوا في التوتال ديالهم ما كاملاش 1000 مبيعه، يعني برودوي مازال شي واحد ما سكيلاش هارد اند وما معرفش عند الناس وكل شيء. ابسل يعني برودوي كانت عنده واحد البرودوي اخر اللي كيكملوا، اللي قررت انه ندير ليه ابسل في ستور ديالي. اوكي. بيمنت ميثود اللي كنت استعملت سترايب وكنت استعملت باي بال. في الاول استعملتهم بجوج ومشى داكشي غادي، حيت هاي تيكي برودكت الاغلبيه كيبغيو يكون داكشي سيكوريزي، يعني الناس كيفضلوا انهم يخلصوا باي بال لحقاش باي بال تحميهم اكثر. اوكي. من بعد كان طرا لي مشكل في باي بال وجاني الليميت وزدتو لي الاد اكاونت وفيه شحال من كا اكسيتيرا. هادشي سديت عليه وخليت غير سترايب. من بعد بقيت كنستعمل سترايب. في الاول السيمانه الاولى دروباو السيلز واحد شويه، مي ابخي بدا اوبتيميزا البيكسل على الناس اللي كيخلصوا بلي كريديت كارد ديالهم وصافي. يعني فيسبوك ولا كيعطيني الناس اللي كيخلصوا اللي غادي يخلصوا بسترايب، وهو باش كملت من بعد. والكونفرجن ريت ما طاحش من بعد، بقات هي. دونك باي بال صراحه ما كنصحش بها انكم تخليو فيها فلوس، او زعما الا كان ممكن انكم تستعملوا غير سترايب بوحدو غادي يكون افضل. مي كيف ما قلت لكم بالنسبه للهاي تيكي برودكت الناس كيفضلوا انهم يخلصوا باي بال لحقاش كيحميهم اكثر، وعاوتاني لحقاش غادي يخلصوا فلوس اكثر. فهمتي؟ يعني خصهم يكونوا سيغ باللي محميين 100%. غندوز لي زابليكاسيون اللي كنستعمل انا عاده في الاغلبيه ديال لي ستور ديالي. فيسبوك كتكون باغ ديفو. اوبيرلو كنستعملها غير في الاول منين كنبغي نامبورتي البرودوي من علي اكسبريس. يعني اوبيرلو راه كلشي عارفه، هي كتامبورتي بها البرودوي من علي اكسبريس وكتحطه في ستور ديالك. ابخي ملي كيجيو لي زوردر اكسيتيرا كتقدر انك يعني تشيبيهم اوتوماتيكمون من اوبيرلو. وكنستعمل بوست بيرشيس تشيك اوت ابسل، اللي هاد لابليكاسيون هي اللي كندير بها ابسل. صراحه جربت بزاف، هي اللي عجبتني اكثر. يعني الابسل ديالها سهل وسهل الاستعمال. اس ام اس باب ماركتين اوتوميشن كنستعملها في سكيلين، يعني فريمون كتجيب ليا واحد الرواس اللي هو طالع بزاف. وهي ابليكاسيون الصراحه كنريكومونديها بزاف سيرتو اللي بديتو كتسكيليو البرودوي ديالكم. يعني كتعتمد على انك كتصيفط لي اس ام اس لي نيميرو التليفون ديال الناس اللي كيكتبوا لي زانفورماسيون ديالهم وما كيشريوش. هي ابري كتبقى تصيفط لهم دي ميساج اللي نتوما كتحطوهم. بالمناسبه نقدر نحط لكم تومبليت حتى هي الى باين الفيديو غادي مزيان ان شاء الله نحطها لكم في الديسكريبشن. تومبليت ديال لي ميساج اللي تقدروا تحطوهم في اس ام اس بام ويتصيفطوا لي كليون ديالكم. اوكي. هاد لابليكاسيون فيتل اللي فيها اكثر من 40 ابليكاسيون داخله فيها. فيتل ما بين احسن لي زابليكاسيون الصراحه اللي كيعجبوني في شوبيفاي، لحقاش فيها الداخل ديالها بزاف ديال لي زابليكاسيون. الشهر الاول كيكون غراتوي، ابري كتبقى تخلص $30 في الشهر. يعني عوض مثلا ما دير ابليكاسيون ديال الكورنسي، ابليكاسيون ديال سيكي اتو كارد، ابليكاسيون ديال تراست، وكل وحده مثلا بشحال كتقام 15 9 20. اللهم هاد لابليكاسيون وفيها بزاف ديال لي زابليكاسيون اللي غادي تستعملوهم ومجموعين في ابليكاسيون وحده. يعني كتوفر لك الفلوس وسهل زعما سهله الاستعمال وبزاف ديال الوظائف فيها اللي هما زوينين. داكشي علاش وليت كنستعملها مؤخرا. اوكي. غندوزو الادز. الوغ ادز انيشال سيت اب، يعني الحوايج اللي اعتمدت عليهم قبل ما نلونسي الكامبين ديالي. اوكي. خديت الفيديو من الكومبيتيتور، كان هذاك هو الكومبيتيتور الوحيد اللي كاين في دروب اي سباي اللي بالي يدير ديك الفيديو، زعما اللي يدير ديك الاس، باسكو كنت قلبت ولقيت غير هذاك زعما هذاك الشخص هو الوحيد اللي داير هذيك الادز لهذاك البرودوي في دروب اي سباي كامله. خديت لا فيديو ديالو باسكو كانت فيديو صراحه زوينه، وخديت بعض لي فيديو اللي كانوا تاهما في يوتيوب. بالمناسبه الا خديتو دي فيديو في يوتيوب ما ننصحكمش انكم تاخذوا مثلا اللي كان كيبان الوجه ديال شي شخص ولا شي حاجه ما تاخذوش، او لا في المونتاج قطعوه باش ما يضربكمش الكوبي رايت. اوكي. ومن بعد خديت هاد لي فيديو كاملين، يعني في التوتال كانوا شي 3 ولا 4، وحاولت نمونطيهم ونخرج منهم دو فيديو. واحد يعني بجوجهم كيتراوحوا ما بين 30 حتى 40 ثانيه، وديما كريكوموندي
بالضبط ما توصلوش دقيقه باش ما يكونش ممل وما يكونش عاوتاني قصير بزاف. واحد درتو كيبدا بالمشكل عاد الحل، والاخر درتو كيبدا بالحل عاد المشكل اللي كيحلو. من بعد بيان سور خاص تكون تيك اكشن في الاخر اللي هي كتكون باي ات ناو او جيت يورز ناو في الاخر. وبالنسبه للمونتاج كنستعمل الفيلمورا. كل واحد كيستعمل، كاين اللي كيمونطي غير بالتليفون. فيلمورا كتجيني زعما سهله، ماشي بالضروره انك يكون عندك مع جرافيك ديزاين او لا يكون عندك مع المونتاج. فقط غتيديتي داكشي ساهل باسكو غير لصق قطع وكتزيد كتزيد اللوغو ديالك وكتزيد شي ميوزيك حتى كتبدلها. اوكي، ندوزو دابا للتيستين فيز. في التيستين درت سي بي او 80 دولار في البادجي، ودرت 8 ديال لي زاد سيت. كل اد سيت فيها انتريس، واستعملت جوج ديال لي زاد اللي هما جوج ديال لي كرياتيف. كيف ما قلت لكم قبيله درت جوج ديال لي فيديو. بالنسبه لي بي درت البيك فور اللي هما اليو اس، يو كي، كندا واستراليا. استعملت برود انتريس. شنو كنقصد برود انتريس؟ يعني الاودينس سايز ديالهم اللي هو كبير. علاش؟ لحقاش كيف ما قلت لكم شفت البرودوي يقدر نستعملو مثلا انا، يقدر يستعملو اي واحد كيشوف هاد لا فيديو. قررت ان الاودينس سايز نديرو كبير شويه، لحقاش باش نسيب لي الاكبر عدد ديال الناس. فوالا. واللي بغى لي زانفورماسيون كثر على التيستين راه درت فيهم فيديو خاص، لا تلقاو سميتو فيسبوك اس تيستين استراتيجي، غتلقاوه في الشانيل ديالي اللي هضرت 100% على تيستين فيز. اوكي، ندوز سكيلين فيز اللي سكيليت بالسي بي او كيف ما العاده. كيفاش كندير؟ كندوبليكي لي زاد سيت اللي هما خدامين مزيان واللي هما عندهم الرواز طالع في سي بي او جديده. استعملت الروتارجيشن. وكل مثلا كل يومين كنبدا نشوف لي كامبين اللي غاديين مزيان كنزيد ليهم في البادجي 30%. استعملت لوكالايك اودينس في الفيديو فيوز، في الفيو كونتنت، في الاد تو كارت، في انيشال شيك اوت، في البيرشيز. اللي بغى عاوتاني لي زانفورماسيون ولي ديتاي كثر على سكيلين راه درتو في فيديو حتى هو خاص، تلقاوه في القناه ديالي. اوكي، ندوزو لهنا. خديت هاد السكرين من البيزنس ماناجر ديالي. هنايا كيف ما كتشوفوا في التوتال كانت عندي 11 كامبين. من بعد الكامبين ديال تيست اللي فيها سمي ديال البرودوي دركتها. ابخي ملي بديت كنسكيلي فيها لوكالايك فيديو فيوز 75%. ابخي سي بي او سكيلين يعني كنبدا ندوبليكي لي زاد سيت اللي فيهم الرواز طالع. من بعد لوكالايك في الفيديو فيوز 95%. لوكالايك في الفيو كونتنت. هاد السي بي اوز ديال دوبليكيشن. من بعد روتارجيشن. من بعد لوكالايك فيسبوك انجيجمنت، يعني الناس اللي كيتونجاجاو معايا في لاباج ديالي واللي رياكتاو واللي داروا لي كومونتير. كاملين تما درت ليهم لوكالايك. وهنا كنعاود ندوبليكي عاوتاني لي زاد سيت اللي كيكونوا هما خدامين. ما تشوفوش زعما الترتيب هذا باسكو الترتيب ما مقادش. هادشي كامل كنت دويت عليه في واحد الفيديو لا تلقاوه ديال سكيلين. الوغ الكوست بير ريزلت كيف ما كتشوفوا هنايا كنت كنتقام عليا كل مبيعه في فيسبوك ب$20. ريزلت كانت تقريبا 1651 مبيعه. في سي بي سي كان 0.23. كيف ما كتشوفوا السي بي سي فريمون واعر. سي بي ام تا هو كان نازل تقريبا $7 في التوتال. سي تي ار كان تا هو مزيان. عند شحال من واحد ريش عنده البرودوي، شحال من واحد زعما الفرق ما بين الريش امبريشن هو الريش مثلا شحال من واحد زعما كشخص شاف طلع ليه الاعلان، والامبريشن يعني شحال من واحد، حيت يقدر يكون واحد مثلا شافوه جوج ولا ثلاثه ديال المرات. داكشي علاش كنلقاو ديما الامبريشن طالع على الريش. اوكي، هنا شحال من واحد دار اتو كارت اكسيتيرا. راه هاد الميتريكس وهادشي كامل كنت دويت عليهم تما في فيديو خاص في الشانيل ديالي. اوكي، ندوزو دابا لحاجه اخرى. سبلاير. سبلاير كنت قلبت على سبلاير في علي اكسبريس وفي علي بابا. صيفط لهم دي ميساج باش زعما يديروا معايا برايس مزيان وينقصوا من الشيبينغ تايم وهادشي كامل، وباللي باش نقدر نتعامل معاهم سواء بسكايب او لا بواتساب. من بعد هضرت مع واحد في علي بابا هو اللي عطاني احسن اوفر، نقص لي شويه من البرايس. يعني بدات كتقام عليا برودوي ب$30.
يعني $30 و20 الكوست ديال فيسبوك اللي هي $50. وكيبقى ليا البروفيت كيتراوح ما بين $50 حتى $80 بروفيت في كل مبيعة. في السيمانه الاولى بديت كنشيبي لي برودوي مانيوالمون. كنت كنستعمل يان اكسبريس، هي شيبين كومباني عند السوبلايرز اللي كنت كنتعامل معاهم في الاول. ابري ما اوتوماتيزيت ستور ديالي، عطيت للسوبلاير ديالي لاكسي باش يدخل لي زوردر و لي زابليكاسيون. كيدخلوا واحد لابليكاسيون، كيدخلوا السيستم ديالهم وكيبداو يتشيباو لي زوردر اوتوماتيكمون من عندهم. ابري عاوتاني سيفت ستوك ديالي اليو اس باسكو هما اللي كانوا كيشريو عندي كثر، يعني سيفت واحد ستوك لتما، ولا الشيبينغ تايم كيتراوح ما بين نهار حتى 5 ايام. ابري هايريت فيرتوال اسيستنت في ايميل، يعني اللي كتجاوب على لي زيمايل اللي كيكونوا بالعشرات يوميا، وواحده اخرى اللي كتجاوب على لي ميساج اللي كيكونوا في فيسبوك ولي كومونتير اللي كيكونوا بالمئات حتى هما يوميا، غير باش نزيد من السوشيال بروف. اي ابري هادو كاملين يعني السوبلاير وانا والفيرتوال اسيستنس اللي دخلت معايا جمعتهم كاملين في جروب واتساب. باش ابري با اكزومبل كيكون شي واحد صيفط ميساج في الايميل اللي كيسول على الاوردر ديالو، الفيرتوال اسيستنت كتمشي تسول السوبلاير فين وصلت هاد الاوردر ولا شي حاجه بحال هكا حتى كيفيكسيو هذاك المشكل. هادشي علاش مزيان انهم يتجمعوا في جروب واحد باش تسهل الكومونيكاسيون بينك وبينهم. كان هذا هو الكيس ستادي اللي بغيت ندوي عليه على برودوي اللي حقق 6 ديال الارقام في مده اللي هي قصيره جدا. كيف ما كتشوفوا ملي كيكون شي برودوي كيسولفي شي بروبليم اللي هو كبير وبواحد الطريقه اللي هي زوينه وكيكون فيه واو فاكتور وهذا الشيء كامل، كيخول الناس انهم يشريوه، او بحال اللي كتبزز عليهم انهم يشريوه، لحقاش فريمون كيوفر عليهم الوقت، كيحل لهم هذاك المشكل بواحد الطريقه اللي هي زوينه، يعني ما غاديش يتكرفسوا بزاف وغادي يربحوا وقت وفلوس عوض ما يمشيو عند الطبيب ولا شي حاجه بحال هكا. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو بزاف بزاف بزاف. كنشوف ديما الرياكشن ديالكم في لي كومونتير، وكنشوف لي ميساج ديالكم في انستغرام. كنشكركم بزاف. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. نتشافوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو.